Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Metindeki bazı konuları işledik ama alıştırmalarını yapmadık. Mesela ikinci cildin yedinci dersi Mâzâ tuhibbu entekûn Ne olmak istiyorsun? Onu hemen işleyelim. Direkt ettedribul evvel Birinci alıştırma Ayin ya da ayini As-sahîhe vel Doğru ve yanlışı belirliyoruz. Birinci cümle يريد أحمد أن يكون سائق حافلة بجملة جملة يانش يريد أحمد أن يكون سائقا للقطار والمصلازم جملة يريد عبد الرحمن أن يسافر في البحر ويزور البلاد البعيدة مجانا بجملة جملة دورو جملة قال إبراهيم إن باخرة غرقت قبل أسبوع بجملة جملة يانش دورو سو قال إبراهيم إن باخرة غرقت قبل يومين أو ثلاثة دردن جملة يحب قاسم أن يكون طبيبا يداوي الناس ويداوي الفقراء مجانا بجملة يانش شُنِكَ قاسم ديل إبراهيم بيشن جملة لا أحد يخدم الناس وينفعهم كالفلاحي بجملة دورو ألتن جملة يريد سلمان أن يفتح دكانا صغيرا في سوق كبيرة بجملة يانش چونك دكانا صغيرا ديل دكانا كبيرا ألمال يدنج جملة يحب حامد أن يكون جنديا قويا يقاتل الكفار بجملة دورو التدريب الثاني إكنجي أكمل يضا أكملي الجمل الآتية طبقا للنص يعني متين داول بي بجمله لري تمام اليورز يعني جمله سال المعلم التلاميذ ماذا تحب ان تكون اولجك بشلقتا تكون اكي قال احمد احب ان اركب دائما واسافر مجانا اولجك مجانا واتنزه جمله أحب أن أكون قبطاناً يعني بوشلوكتا قبطاناً اولجك في باخرة دارت أحب أن أكون طبيباً أحافظ على صحتي اولجك وأعيش بأمن وسلام نجي جملة الفلاح يزرع الحبوب أولجك والخضار فيأكل الناس والدواب ألتنج جملة قال سلمان: أنا أحب أن أكون تاجرا، أولاجاك لي دكان كبير، يدنج جملة، قال حامد: أنا أحب أن أكون جنديا قويا أقاتل ألجك أقاتل في سبيل الله. التدريب الثالث: أجب يضع جيبي باينيشين عن الأسئلة سرورا دواب ليوروز برنج سرور جواب برنج سرور ماذا سأل الأستاذ التلاميذ؟ الجواب سأل الأستاذ التلاميذ ماذا تحب أن تكون؟ تكرار سأل الأستاذ التلاميذ ماذا تحب أن تكون؟ جملة ماذا يريد أحمد أن يكون؟ الجواب يريد أحمد أن يكون سائقا في القطار جملة لماذا يريد عبد الرحمن أن يكون قبطانا؟ الجواب يريد عبد الرحمن أن يكون قبطانا ليسافر في البحر داردن جسرو ما عمل الطبيب الجواب يداوي الناس عمل الطبيب مداوات الناس يدا الطبيب يداوي الناس هيك الجواب ذرابي يا شو عمل الطبيب مداوات الناس يدا الطبيب يداوي الناس بايش جمله كيف سيداوي ابراهيم الفقراء الجواب سيداوي إبراهيم الفقراء مجانا ألتنج جملة ماذا يفضل قاسم الجواب يفضل قاسم أن يكون فلاحا يدن جملة من يريد أن يكون جنديا الجواب يريد حامد أن يكون جنديا يدا يريد أن يكون جنديا حامدون اكي سرلو جواب التدريب الرابع 4- الاشترما رتب يدا رتبي الجمل الاتية طبقا للنص اشعادك جملة لاري متنا قراء سراليورز جملة سأل المعلم التلاميذ مرة في الصف واحدا واحدا ماذا تحب أن تكون بو برينج جملة أوليور إكينج جملة قال أحمد أنا أريد أن أكون سائقا في القطار بو إكينج جملة أوليور اتشنج جملة وقال عبد الرحمن سائق القطار في تعب لكني أحب أن أكون قبطانا في باخرة بو شن جمله أوليور؟ وقال إبراهيم: القبطان في خطر لكني أحب أن أكون طبيبا فأداوي الناس. بو دوردون جمله أوليور. بيشن جمله: قال قاسم: أحب أن أكون فلاحا أزرع وأحرث. بو بيشن جملة, جمله: وقال سلمان. أنا أحب أن أكون تاجرا بو جملة ججملة. جملة وقال حامد أما أنا فأحب أن أكون جنديا قويا بو ججملة. جملة أوليور التدريب الخامس بيشين جي ألشترما صل أشلشتر يدا صلي بيانيشن بين صاحب العمل إش صاحبي وَمَا يَعْمَلُهُ ذَا يَبْطِغُ أَرَصِنْدَ أَشْلَشْتُ رِيُورُسُ بير سائق القطار نيابيور سائق القطار يسافر ويتنزه مجاناً إكنجي كلمة القبطان القبطان نيابيور يسافر في البحر اتش الطبيب الطبيب نيابيور يداوي الناس دارت الفلاح نابيور يزرع الحبوب والخضار بيش التاجر التاجر نابيور يبيع البضاعة ويشتري ألط الجندي نابيور يقاتل الكفار ويجاهد في سبيل الله التدريب السادس ألطنجة الشترمة اختار يد اختاري ستش مرادف الكلمات كلمة لرن التي تحتها خط التشيزيلي ثم ضع بالشكل الصحيح صنرا دور حركة لا. يعني مثنى إِسَا مثنى مذكر إسا مذكر وسائر كلمة لرسول يلم متجر سفينة ربان عالج غريبة برينج جملة القبطان وباخرته في خطر من الغرق القبطان كلمة سنين أشه الربان بكن بردا ربان يزير أما بز الربان يزير شوك دور حركة ديور جملة يريد عبد الرحمن مشاهدة عجائب الدنيا عجائب كلمة سنين أشه غرائب الثالثه جمله الطبيب الجيد يساعد الناس ويداوي الفقراء مجانا يداوي فيلن ايش انلامه يعالج الخامسه جمله الم تسمع بالباخره التي غرقت الاسبوع الماضي الباخره كلمه ايش انلامه السفينه جُمْلَةَ احب ان اكون تاجرا املك دكانا كبيرا دكانا كلمه سنين اشرنام متجرا التدريب السابع يدنجي الاشترما اكتب يدا اكتبي جمع الكلمات التي تحت خط التتشزيلي كلمه لارين شغل رنيا جمله القطار من وسائل النقل السريعه والمريحه القطار كلمه سنين شغل قطارات يدا القطارات جي جمله قال الاستاذ كل واحد حر في جوابه حر كلمه سنين شغلو احرار جي جمله الفلاح يزرع الحب والخضار والفاكهه الحب كلمه سنين شغلو الحبوب دوردن جمله الجندي الحقيقي هو الذي يقاتل ويجاهد في سبيل الله. الجندي كلمة سنين الجنود، يضاء الجند. بيش لا أحد يخدم الناس وينفعهم كالفلاح. الفلاح كلمة سنين شغلو، الفلاحون. التدريب الثامن، سكيزينجي آلو رتب، يدا رتبي، الكلمات الآتية: لتكون جملاً مفيدة أشادكِ كلمة لري سراليوروز فايدة الجملة المصيحة بير أول شيء سأقوم به في العطلة زيارة أحد عجائب الدنيا جملة هل تحب ان تكون في المستقبل معلم اللغه العربيه بشنج جمله الم يعني الم يجاهد اصحاب النبي في سبيل الله دارت يزرع الفلاح الخضر والفاكهة فيأكل منه الناس والدواب التدريب التاسع 9. alıştırma Uktub cümlen kema fil misal Bu alıştırma yazmakla ilgili olduğu için yapmıyoruz. Direkt ettedribul hadi aşara geçelim. 11. alıştırma İhtar ya da ihtari el kelimetel münasibe Uygun kelimeyi seçiyoruz. Minel cidr na fa a Yararlanmak Hasebe siyak bağlama göre. شيمدي دارت كلمة ميزڤار بوشلوكلارو دول دريورز جملة هل استطاع المسلمون من الانتفاع بتاريخهم بوشلوكتا الانتفاع ألاجاك لكن جملة بلا شك كل فرد في المجتمع ينفع مجتمعه ألاجاك ينفع ألاجاك إذش اللهم إني أسألك علما نافعا ولا وقلبا خاشعا درت اعمل عملا فيه منفعة ولا منفعة لك وللغير التدريب الثاني عشر اختار يد اختاري ساتش اداة الجزم جزم اداة المناسبة وضع يد وضعي الحركة المناسبة للفعل ف فيلين حركي ويقون حركة سينية برنج جملة لم تصل أي رسالة عبر الهاتف لم أولجك جملة لا ترفع صوتك أثناء الكلام لا أولجك جملة قال المعلم ليتحدث كل واحد عن هدفه لي olacak. 4. لم تتحدث مع اخيك في روما. لم olacak. 5. جمله لا تتكلم طويلا بالهاتف فذلك مضر بوشلوكتا لا olacak. Evet arkadaşlar, alıştırmalarımızı bitirdik.